السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإنسان، دائما احرص على ما ينفعك وتوكل على الله، على الله الذي لا يموت، ولا تتوكل على أحد من العباد. فالمعطي هو الله، والمانع أيها الإنسان هو الله، والعظمة والقدرة لله وحده سبحانه وتعالى. فلا تتوكل على أحد، خاصة أيها الإنسان في الرزق. والله هو المعطي أيها الإنسان، والله هو الرزاق. قال الله تعالى: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. نفعنا الله وإياكم يا أمة الإسلام.